يلا يا حاتين الطلبات. اروح اجيب طلبات. هو شغال عندك خدام ولا ايه؟ امال انا جايبك انا تشتغل ايه؟ انا جايبك انا عشان تشتغل خدام. اسف يا هانم، انا مش جاي هنا عشان اشتغل خدام. طب يلا صفي حسابك ولا روح على البيت. انزعيكو النهاردة احكي لكم قصة. وانا بتمشى في السوق رحت كده عشان اشتريني سندوتش شاورما، لقيت حاجة غريبة اوي بتبصيلي. بصيت لقيت الشاورما بتضحكلي، قمت سألني الشاورما هي بتبصيلي كده ليه؟ عشان انت اول مرة تاكلي حاجة نضيفة. قمت قايلالها ده احلى حاجة القناط. انا كل يوم بتغدى فراخ ولحمه. انا دلوقتي فكرت في اكله جميله جدا، هوريكم دلوقتي الحاجه اللي انا هتغداها النهارده. يا ترى بقى كلها محمره ولا مشويه؟ حرام عليك يا ام ابراهيم، حرام عليك يا ام ابراهيم، سيبيني امشي، انا فاض محدش بياكلني. اسيبك تمشي؟ ده انت احلى غدوه النهارده يا حبيبي. ايه يا شيخه؟ ايه بقى يا شيخه؟ انا جعانه، ما اشوف كل حاجه كلها. ايه ده؟ تلاقي مفشخ البرد؟ خلاص بقى هاكل برد. كفاية كفاية، انا استويت خلاص، وانا كمان كفاية خلاص بموت. يدور عليا. مش عايز تاكل. انا بدل غلبان مش عايز تاكل عندي عيالي. لا لا ما تاكليش. برد.